إذا كان عندنا 100 مقاتل في سوريا حيصيروا 200، وإذا كان عندنا 1000 مقاتل في سوريا حيصيروا 2000، وإذا عندنا 5000 مقاتل في سوريا حيصيروا 10000. وإذا احتاجت المعركة مع هؤلاء الإرهابيين التكفيريين أن أذهب أنا وكل حزب الله إلى سوريا، سنذهب إلى سوريا. بأنات، بتأني، وأيضا بشجاعة، وليس بانفعال إنه يلا ضربني قوموا لينا لنضرب. يواش يواش، شوي شوي. هيدي حقيقة الدجال الضاحية الكلب الناد بوهيدي. هيدا الفيديو فيديو القرن، هيدي هو الفيديو الحقيقي والصحيح لما فعله حزب اللات على المسلمين السنة، وكيف أرنب أرنب قدام إسرائيل. يواش يواش، شوي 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 يا سماحة السيد، ذبحت الناس وقتلت الأبرياء وهجرت ملايين السوريين أنت والنادل بشار الأسد الخنزير الدرع قرد. هلقي شوي شوي يواش يواش دمرت لبنان وفجرت مرفأ بيروت، جوعت كل لبنانية ودمرت السورية، وهلا تقول يواش يواش أبو العواميد. شو قتلت لي فيها 20 جيجي بدك تعمل فيها دايك؟ تعال اقول لك، تعال ربيك. يا سماحة السيد، انت اكذب مخلوق بيمشي على هالكرة الأرضية، كذاب منافق دجال. حرقت لبنان باللي فيه، وانت ولا الحج فادي ولا كم ازعر معك عايشين وبتاكلوا وبتشربوا وبتلهطوا المصريات وبتضحكوا على اللبنانية. مندافع عن لبنان ومقاومة، وين المقاومة؟ عم تقتل وتذبح السوريين السنة وقدام اسرائيل. ابو العواميد ابو الجيج عامل لي فيها زلمه. تعال اقول لك، هيدي يا بهايم يا طرش يا اتباعه، هيدي حقيقته. هيدا الدجال حسن، هيدا الدجال الضاحية الجنوبية، هيدا الكلب اللي ذبح السوريين وذبح اللبنانية، هيدا دنب إيران. أنا بعمل فيديوهات مشان توعى العالم والعالم تصير لقدام تشوف. وعملتوا فيديو مشان الله يا سيد، يلا شو صار فيه؟ رح ضل ضغطكم، ما في حل. بدي الناس كلها تعرف حقيقة الكذاب الدجال. قال شو؟ قال يواش يواش، وإذا عنا بسوريا 100 مقاتل حيصيروا 200، وإذا اقتضى الأمر بنزل أنا. تنزل أنت وكل حزب الله؟ انزلوا على الغزة دافعوا عن الأبرياء، ما أنت كنهارك تنبح من 2006 سوف نزيد إسرائيل. وهلا كشفنا بعد هالعمر كله إنك عن جد بتنبح وما بتعض يا سماحة السيد.